كيف ما كاينين حوايج اللي غاليين بزاف، كاينين حوايج اللي رخاص بزاف. ولكن السؤال علاش؟ وإلا قلت لك هذوك الحوايج اللي رخاص وكتلبسهم كتكون موراهم جريمة انسانيه. من طبيعة الحال حتى انا تلبس حوايج رخاص، ولكن اجي نشوفوا الكارثة من مورا هادشي. السر علاش الحوايج رخاص بزاف هو واحد العبودية حديثه كتوقع. كاين واحد التقارير من Public Eye كشفت على انه كاين واحد المصانع اللي كتصنع الحوايج اللي كيبانوا في Shein ولا في AliExpress وما الى ذلك. الناس فيها كيقدروا يخدموا حتى 72 ساعة في السيمانه، واللي هي تقريبا 10 السوايع في النهار وبلا راحه. حتى من البيئة كتاكل العصا من مور هذا ال fast fashion، بحيث انه ال business ديال ال fast fashion كيقدر يفرز 10% ديال الكربون في الهواء، يعني تقريبا اكثر من الطيارات ولا السفن البحريه. غنزيدكم واحد ال plan ثالث، المواد الكيماويه. المنظمة ديال Greenpeace لقات واحد المواد اللي سامة في الحوايج ديال الدراري الصغار ولا في الحوايج الرخاص بصفة عامه. يعني ال business ديال ال fast fashion ولا الحوايج الرخاص كيدمروا الصحة ديال الانسان، كيدمروا الطبيعه، وحتى كيستعبدوا الناس. النتيجة هو واحد الجبل ديال الحوايج اللي كيتلاح في الصحراء ديال اتاكاما. علاش؟ لانهم غير في جوج غسلات كيخسروا. من هذا الشيء كامل، ال fast fashion هو واحد من اكبر الخدع الاستهلاكية اللي كيعيشها العصر ديالنا.